شدتك، فلا يرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلالك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك. فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهب لي يا إلهي صبرت على حر نارك، فكيف أصبر على النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج نامل، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الخائفين. يذكرنا إمامنا زين العابدين. فما لي إلا أبكي لخروج نفسي، أبكي لظلمة قبري، أبكي لضيق لحدي، أبكي لسؤال منكر ونكير يا الله، أبكي لخروجي من قبري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على، انظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي، إذ الخلائق في شأن غير شأني، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني، وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة وذل، ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمالي، يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين، ويا سبحانك يا إلهي وبحمدك، تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق مع عذابها بمعصيته، وحبس